السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ رمضان كريم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غتشوفوا هاد الفيديو، فيديو فريد من نوعه. اول مرة غنشارك معكم هاد التجربه. بزاف ناس غادي يتعجبوا. المهم الحكاية وما فيها ان المشه ديالي، المشه ديالنا ها هي، اتصلوا بيا الجيران، غبرات واحد يومين. غنقول لكم كيفاش مشات وهذا. المهم كنت حاسه بواحد، المهم واحد الاحساس في شكل ما عرفتش. بزاف الناس غيفهموني وكاين بزاف الناس ما غاديش يفهموني، ولكن غندير راسي في بلاصتهم. غنعاود لكم القصة من الاول وانتم غادي تشوفوا. شوفوا مسكينه، مشينا نشوفوها. هادشي وقع نهار الاربعاء في العشيه، ليلة رمضان، غيبداو التراويح. انا مشغوله. المهم خرجت كنجري للجامع باش نصلي التراويح، وتبعتني هاد المشيشه ديالنا، تبعتني تقربت للجامع. المهم انا الجامع كنمشي على رجليا حيت قريب لينا، ولا ديت الطوموبيل راه ما غاديش نلقى بلاصه. المهم قريب ليا بزاف، ما يمكنش غندي الطوموبيل. وتبعتني والليل والشتاء، هي دائما كتمشي ابعد مسافة اكثر من هكاك، ولكن سبحان الله. المهم الغد ما جاتش، كنقول يمكن غير مشات. كاينين المشاش مرة مرة كيغبروا شي شويه، قلنا صافي دابا تجي، كتغيب يومين ولا وكترجع. نهار والبارح في الصباح اللي هو الاربعاء الخميس، نهار الجمعه، كنوجد في راسي تاني غدا الجمعه. صون عليا التليفون جيراني النصارى البلجيكيه، كاين جات عند الطاليانيين وكيتصلوا بيا: لاباس؟ كي دايره؟ قلت لهم لاباس، وانا زربانه، انا في الدوش كنوجد راسي باش نمشي للجمعه. قالوا لي كي دايرة جوي؟ هذه هي سميتو، هو مش، المهم انا نقول لهم مش مشا مش. سماتو بنتي جوي، عطاتو هذا الاسم، في الاول كنسحبوها انثى. المهم جوي، قالت لي كي دايرة جوي؟ قلت لها جوي ما كايناش، راها يومين هي غابره. وهي تقول لي راه عندي لك واحد الخبر ماشي زوينه. اذا راه هي راه واحد الكسيده طرات الاربعة في الليل. قالت لي انا نعطيك الجاره اللي شافت كلشي بعينيها. عطاتني الجاره الاخرى النصرانية بلجيكيه، قالت لي راه طرا قدامي هادشي. قالت لي ضرباتها طوموبيله والمراه تخلعات اللي كانت سايقه. كنقول لها واش ماتت ولا؟ كتقول لي ما عرفناش. قالت لك المهم عطيناها فوطه وبلاستيكه، المراة ما قدراتش تسوق، عيطات على بنتها جات داتها ووصلوا المشى ال clinique. فين هي مشتي دابا؟ قالك في ال clinique. قلبنا المهم فيسبوك، انتم غتشوفوا التصويره اللي ديري لها فيسبوك اللي زادت حطماتنا، وهذا بناتي تعلقوا بها بزاف، معلقين بها انايا. المهم هنا مشينا شفناها، درنا موعد مشينا شفناها، قال لك غتجيو تشوفوها، ديروا موعد معاش غتجيو. قلنا لهم تقريبا هذا الوقت. بنتي جات قبل الوقت، كانت غايبة واحد المدينة بعيدة تقريبا 160 كيلومتر، خرجت ما قدرتش تكمل. ملي سمعت الخبار قالت لها اختها كانت سمعتني في التليفون، راجلي دخل لقاني كنهضر في التليفون وكنبكي، كيسحب شي حاجة تخلع كيسحب. قالت لي بنتي راه المش شنو كاين شنو كاين. صافي مشينا لهنايا. ملي جاو صليت انا الجمعة بعدا، جيت مشينا لل clinique. ها هو ال clinique، درت لكم دوره عليه بعدا، ديك الساعة غير صورت، ولكن من بعد ملي مشينا زرناها وهادي عقبت قلت غادي ندير لكم جولة شوفوا الناس والرفق بالحيوان. و هي مشينا مسكينه شفناها، بقات فينا بزاف مخلوعه، اي صوت كيخلعها. ديري لها السيروم، عطينها مهدئات، قال لك الضربة جاتها في الراس، يمكن عندها نزيف في الراس والفك ديالها تهرس. ها هي فاش كانت تابعاني صورتها لبناتي، قلت لهم شوفوا تاني تابعاني. تقربت للجامع، ها هي واحد الفيديو. المهم خلاوها، قالك لا خصها العناية دابا تسينيو لينا واش نكملوا الاجراءات، خاصها تصاور وخاصها سكانير وخاصها هادي وهادي. المهم حنا كنخمو، انا حنا ما دايرينش ليها l'assurance. ها هي تصورت انا وياها، شوفوا عينيها مسكينه، عينيها وحده قالوا لنا يمكن غادي تهبط، يمكن ما بقاش كتشوف، يمكن. عرفتي تخلعنا، خلعونا مزيان، ولكن الحمد لله هنايا باقي تما في ال clinique. واليوم حتى مشاو جابوها ليا، ها هي في الفيسبوك داروها زعما شنو وقع ليها، لقيناها. وهذا هذه التصويره فاش كنت غاده تابعاني صورتها لبناتي، ودابا جابوها. كنحاولوا ها هي، بغينا زعما هذا الفيديو قبل ما يجرى هذا الشيء. كنتمنى انها ترجع ان شاء الله الحيوية ديالها. دابا مسكينه ما قادراش تاكل ما والو، ما بقاوش داروا ليها العمليه، قال لك راه يمكن حيت مهرس الفك ديالها غير من القدام راه يقدر يتجمع راسو. جوي. والدوايات انا غنوريكم الدواء اللي خرجوا ليها. هالو. والبرا اللي خصنا نوكلوها بها ما تقدرش تسرط، عندها مشكل. الو ماما صدقتينا في هكا في الماكلة مسكينه. دابا غادي يتعجبوا بزاف الناس حيت سولوني بزاف الناس، درت هذه في statut ديالي والناس بزاف دعاو معاها. وهذا كاين اللي مجرب وكيحس بالحيوان وكاين اللي لا، ماشي مشكل. علاش؟ حيت حتى انا ها هي البرا اللي عطاونا، قالك جربوا مسكينه، ولكن عرفتوا هاد الماكلة عزيزه عليها. وسبحان الله بحال الانسان، انسان تا هو ملي يكون مريض ما عندوش الشهية ولا ما قادرش ياكل، زعما تا هما راهم روح. الله يرحمنا بهم. والهره راه كانت عند ابو هريرة رضي الله عنه، ماشي شي حاجة اللي المهم. قلت لكم فهمت حتى الناس. دابا كنعاود هاد 3 ايام اللي جرات لينا هاد الشيء، كنهضر مع الناس، مع شي الناس ما كيفهموش، اللي جاري ليهم بحال هكا ولا كيعرفوا القصة وكيديروا راسهم في بلاصتك. ولكن كاينين شي ناس اخرين يقول لك شو كتعاود على مشاش شنو هذا. والقصه انه من بعد ما خرج الخلاص، خرجت نعسات عندهم 4 الليلات وسكانير ودواء، خلصنا 1.5 مليون، مليون و بلاتي 1060 الاورو. هي لا 1,120,000 ريال. تا انا جاتني بزاف. اذا غادي نقلبوا ان شاء الله. ما كاينش l'assurance، ما درناهش ليها وما عندهاش الوراق ديالها، ولكن غنشوفوا، غادي نحاول ان شاء الله نتصل بالمراة اللي ضرباتها باش حتى هي تعاون، ولا غادي نشوف شي طريقه، حيت جاني هذا المبلغ كتير وكتير بزاف. ان شاء الله يكون خير، ولكن بغينا بناتي تعلقوا بها بزاف. وهذا اذا ما يمكنش غادي نخليوها ليهم. قال لنا شي ناس، الناس كيهربوا وانتم غاديين عندهم، هذه راها مشتنا ما جاتناش. بغينا نشوفوا هذيك الساعة، واكثر حيت تابعاني هذيك اخر الليلة، تابعاني حتى للجامع مسكينه، وكانت في واحد الحالة والشتا كتصب وهذا، وبقى هذاك المنظر قدام عينيا. بغيت نشارك معكم هاد التجربة حيت بزاف سولوني، قالوا لي اشنو مالو مشك وهذا. قلت لكم قبل، دابا هذا درس لينا، عمري ما بقيت نجيب شي حيوان ولا نتعلقوا به، خصوصا انا بناتي راه كانوا شحال هادي لاصقيني، كنقول لهم لا، كيجيو عندنا المشاش للجرده لعبوا معاهم وكيمشيو ديال ماليهم فقط، ما نجيبش انا شي حيوان للدار، خصوصا بحال هكا المشاش ولا الكلاب ولا هكا قنيات ولا، ما عنديش، انا كنخاف من الحيوانات، ما عنديش معاهم. العائلة راه تعجبوا ملي شافوا عندنا هاد المش، قال لي كيفاش كنمشي عندهم كنهرب، كنقول لهم البلاصة اللي فيها لا خصهم يخرجوا هذاك الحيوان، هذيك المشه ولا، عاد نجلس انا براحتي حيت كنخاف. وسبحان الله ملي استسلمت الامر وجات هذه للدار جابوها صافي، ومن نهار على نهار غدا وكنولفها وتعلقت بها سبحان الله. ها هي صورتها قبل، شوفوا عينيها سبحان الله، شوفوا اللوين كيفاش داير وهذا. ودابا راه يمكن باقيين شاكين واش كتشوفوا ولا لا. شوفوا هذه ولات كلها كحلة والاخرى خارجه ليها شي شوية. عطاونا الدواء، راكم شفتوا الفيديو يمكن داز، pommade خاصها دير ليها 6 المرات في النهار لعينيها، وباراسيتامول تشربوا sirop، وهذيك البرا. المهم سبحان الله سبحان الله. اذا كان درس غالي. خلصتو هو الخوف اللي كان عندي من القطط، من المشاش، سبحان الله. والحمد لله اذا درت بلاصتي في الناس اللي رفقوا بالحيوانات واللي دايز عليهم قصص بحال هكا. راه شحال من واحد، وحتى في العائلة نيت قالت لي رانا مشتي ماتت، قالت يومي 2 سيمانات وحنا كنبكيو، قالت كنتسنى بحال العزايه، خص كنتسنى في العزايه خصهم يجيو لعندي. واحد السيدة قالت لي شهر وانا ما كناكل ما كنشرب ما هذا. وكاين اللي كنعاود ليه ملي راه مشي مشات ولا شنو جرى لا شنو، انا كنعاود ليه هو كيهضر على موضوع اخر. اذا فهمت، كنت من هاد الفئتين، زعما عارفه كيفاش، حتى انا قبل يعاود لي شي واحد غادي نضحك عليه ولا نقول هذا مسطي ولا، ولكن سبحان الله، الله جعل الرحمة في قلوبنا وقال لك ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. والحمد لله، وراكم عرفتوا كاين اللي دخل الجنة بسبب هره وكاين اللي دخل النار بسبب هره، بسبب حيوان. اذا الله يرحمنا بالرحمة ديالو. كانت هذه القصة ديالي تشاركتها معكم، حيت بعض الناس، بعض المتتبعين اللي قرب مني عرفوا اش بغاو يعرفوا اشنو كاين كامل، قلت لي ما لا نشاركها معكم كاملين. هذيك الساعة المهم بناتي كيصوروا مع ماشي كلنا مشينا صورنا هاد الفيديوهات، واخا راه قلبنا كيتقطع هذيك الساعة وبكينا ولكن سبحان الله، الحمد لله انها اليوم رجعات، واخا ما خصنا نحضيو معاها، ما خصهاش تخرج حيت خصنا نتاكدوا تتولف تاني الدار ونشوفوها واش كتشوف ولا ما كتشوفش، ويكون خير ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو ديالي معكم اليوم، وخليوا لي في التعاليق نتوما كيف جاتكم هذه القصه، واش نتوما عندكم حكاية مع الحيوانات، وكيف جاكم هذا الثمن، هذا الخلاص. اذا نخليكم بخير على خير، رمضان كريم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، والسلام عليكم ورحمة الله. اذا شوفوا الرفق بالحيوان هنا اشنو داروا في بلدان اخرى اسلاميه، الانسان وكيضيع، ما كياخدش الحق ديالو، ما كياخدش الرعاية ديالو. اذا خصنا نتعلموا ناخذ دروس من هاد المواقف ومن نصارى اللي في قلوبهم الرحمه. ما نطولش عليكم، نخليكم بخير على خير والى اللقاء فيديو قادم. كنت غنشارك معكم واحد الوصفه، وصفه الاكل، ولكن جا هذا الفيديو فجاة. اذا نخليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.